60 هو كاين. وشحال خديتيه من عند السيد؟ خديته تقريبا مشي 18000 درهم. ياه، وخدام؟ لا en marche. واخا سي رشيد، حنا نسمعوا للسي الخبير. لاباس عليك؟ شكرا. كي داير؟ مرحبا بك. بخير. مرحبا بك مرة اخرى سي عبد الواحد. بارك الله فيك. معنا في هذا البرنامج. شنو يمكن تقول لنا على هذا؟ اذا هذه c'est une رومونسيا، le modèle هو رومونسيا، c'est un scooter. هاد الدراجة تصوبت في 2015 وتصوبت، الصانع ديالها خاد دار ليها un look rétro على بحال les Vespa اللي كانوا في الخمسينات واللي كانت une grande mode، اللي الفيسبا اللي شفتهم كاع في الافلام بانوا، معظم الممثلين الكبار كانوا كيديروا بهم الاشهار. اذا هذا الصانع هذا ملي صوبوا عطاه واحد النكهة جميلة وهي اللي ما بقاتش، حيت الا جينا ناخذوا les scooters actuels كتلقى تقريبا كلشي بلاستيك، الا هنا داروا c'est chromé. هنا. منظر هائل. le chrome a disparu، لان كما كتشوفوا السيارات الحالية ولا الدراجات النارية ما بقاش فيهم ذاك الحديد ذاك le chrome ولا غير le plastique ولا pare-chocs plastique، كلشي بلاستيك. هذا اذا هذا رجعنا للخمسينات، رجعنا للخمسينات. وصنعوا بديك الطريقه، le volant، المقود كيشبه les Vespa ديال الخمسينات، عنده هاد la forme اللي ما بقيناش كنشوفوها ورجعها لينا. استعمل الكروم واستعمل الحديد ديك اللي كيبري وكيعطي واحد جمالية لهاد. اذا هو صنع 2015. 2015. انا جاتني غريبه، ولكن طبعا انت هو الخبير اللي عارف هذا الشيء، ولكن هو حاول يصنع دراجات تشبه ال vintage ولا دراجات الخمسينات، واللي بالنسبة لي لك نجح فيها. نجح فيها لانه رجع الناس السائقين تقريبا 70 سنة اللور. ودار ليها هذا ال coffre هذا. ديال هذا فين كيديروا ال casque خصوصا ال casque. ايوا، وشحال هو الثمن التقديري بالنسبة لي لك استاذ عبد الوحيد؟ انا بالنسبة لي هذا، الى جينا نشوفوا التاريخ ديالو، ما يمكنش نقولوا تحفة لانه مصوب في 2015. طبعا. ولكن متميز، غنقولوا متميز. بالنسبة اللي تصوبوا من بعد. انا الثمن ديالو نعطي فيه تقريبا 10000 درهم، 10000 درهم. سي رشيد، الثمن التقديري اللي قال لك الاستاذ هو 10000 درهم، كيفاش جاك هذا الثمن؟ شويه. شوية شنو؟ شوية ناقص. شوية ناقص حيت انت شريتي ب 18. oui. ولكن انت فوقاش شريتي ب 18000؟ شي تقريبا شي عام دابا تقريبا. يعني ان شاء الله استعملتيه عام. Oui. شوف، واش تبغي تشارك معنا في قاعة البيع وتشوف شحال غيساوموه لك المشترين؟ نعم. تفضل خذ ال passe ونمشي لقاعه البيع. شكرا. الوقت باش يمر السي رشيد من الدار البيضاء بالدراجه النارية ديالو امام المشترين واللي قدرها الخبير ب 10000 درهم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم اسيدي. الله منين جيتي؟ في بورزازات وساكن في الدار البيضاء. d'accord، اسمح لي، وشنو سميتك؟ مساعد رشيد. مشرفين. عاودنا القصة ديال هذا الموتور اللي جبتينا اليوم. هذا الموتور اختي خديته عند واحد السيد عشاق ديال المواطر وعجبني وخديته عنده. خديتيه هكذا ولا انت عدلتيه ولا بحال هكذا؟ لا، انا خديته، لا خديته. شحال من حاجة فيه مبدله، بانت لي ديك ال GTI وفيها دوك les baffles، هذوك les baffles Bluetooth ركبتيهم تمايا ولا كانوا فيها؟ بالنسبة للبلوتوث انا اللي ركبتهم. ياك بلوتوث هذوك؟ عندك ال carte grise ديالو الشريف؟ عندي استاذ. قلت لك تجيبها لي نشوفوها. مرحبا. السلام عليكم. دير بحال فيسبا. هو c'est le même. هو مدون. c'est le même style فيسبا italo روما. مرحبا. نشوفوها. جيتي راكب عليه من الدار البيضاء ولا؟ لا، صيفطو في Quelle année؟ En train de voir. اه خدام. لا. هذا مارش. خصو ال permis. شحال فيه؟ 49. 49 sans permis. Non, 45, c'est sans permis. C'est vrai. لا، معليش، لا plaque صغيره. Sans permis. لا، plaque صغيرة بلا permis. 50 cc باقي تيبقى sans permis. انا كنعرف au-delà de 45. من عام هو؟ هو ما عندوش، ما عرفت العام ديالو شحال. الا سي ما دايرينش l'année ديالو هنا، numéro, marque. ولكن زوين. Liberty Scoot. Stylé. La marque. Catégorie cyclomoteur, type Romancia, châssis, كتسوقي les motos. Original. Cylindrée 49. J'adore, mais je sais pas ما كانش. شنو هو اللي original؟ La moto؟ اه. Le cadre, le gabarit اللي original، ولكن التعديلات اللي داروا فيه هذوك ما كانوش في هذوك السماطيك وحل. لا، كان فيه كل شيء، هذا البلوتوث اللي تزاد فيه بوحدو. هذيك GTI في الجنب. كان فيه كلشي من اللي شراه هو. آه، donc خديتيه بالزواق ديالو. دابا هذا راه في الاصل ماشي هكا، هو il a été customisé، يعني السيد اللي كان عنده Tuné. هي هذه. Oui, بحال On بحال. dit pour les voitures et pour les motos, customisé. Pimped. D'accord. على كل حال. D'accord سي سالم، واخا سي سالم، واخا. لان كاين شي مسائل قدم منه، بحال ال phare، بحال ال guidon. السيد اللي صيب هذا الموتور دارو في الذوق ديالو. مهيت. نبداو. ما يسمعناش. نبداو السي سالم. نبداو. عجبك la moto؟ عجبتني. يلا، على بركة الله. بسم الله. بشحال تبدا لنا؟ انا غنبدا ب 3000 درهم. اش بالك في الثمن؟ انتم اش كتقولوا؟ انا ما كنعرفش نسوق الموتور. ما الناس زعما به حتى شي استعمال. شفتي la carte هو grise؟ زوين كلشي ولكن réglo 5. تلاقات grise، كلشي réglo. هذه provisoire، باقي ما خديتيش لا، هي هذيك. Finale هذه، اه. هذه ديال كيدور المطر ديال اه، c'est Avant, vrai. ils avaient une carte grise بحال les voitures. مبقاش. 4000 درهم عاد شريتي، non؟ وكتسوقوا انت بلا permis بلا والو؟ لا، هو ماشي permis، plaque صغيرة هذيك 49. اللي قال لك ماشي بلا permis؟ اه، راه ديما كنسوقهم. يلاه سالت l'assurance تقريبا شي 5 ايام هذه باش شريت l'assurance. بكري كنعرف انا فوق 45 centimètres cubes كدير ال permis، لا تبدلت اليوم لا. 50 عندي انا sans permis. انت عندك 50 sans permis، donc ça a changé. بان لك في 4000 درهم؟ لا، اختي، لا. 4500. 5000. يجي معك السي سالم. جي معايا. تبقى شبيه. مع اللبسه بعدا، اللبسه جاية مع ديك، عندك الكحل، الابيض، داك الشيء. اش قلتي؟ خذوا. والى السيد. عاد مع هاد l'embouteillage ديال كازا راه مزيان. 5500. قلت يا سي اديب. Bon، انا نعطي ال maximum ديالي فيه باش ما نبقاوش نزيدو، 7000 درهم ال maximum ديالي عندي في la moto، حيت ما صراحة ما بقاوش ساويين ديك الاثمنه اللي تنتخيلوا وكاينين، وما معدليش. انا كنفضل يكون في l'état ديالو normal، ما عمرو تقاس فيه حتى شي حاجه، ما زدتي ليه لا هادي ولا هادي ولا بيفان ولا حتى شي حاجه، وتيعجبني الكحل في la moto ماشي البيض. بالنسبة لي كيديروا 30000 درهم من الفوق. هو فين؟ في الطاليان؟ ولا يمكن. الطاليان. ولا هذا. في الطاليان، وحنا في المغرب. شنو هو اخر ثمن ديالك؟ انا l'expert عطا الخبير عطاني 10000 درهم. هذاك قومه ب 10000 درهم على وانا حسب. خديته ب 18000 درهم. دابا الا شريناه حنا خصنا نبيعوه ب 10000 درهم، ما يمكنناش ناخذوه ب 10000. هادشي اللي تيقول الخبير، ثمن البيع ديالو. انايا الثمن اللي عطيتك 7000 درهم اخر ثمن. دابا هذا الموتور في سميتك شريف؟ سميتو استاذ. سميتك، دابا خصك تكاتب معاه باش يبيعوا ليه. آه، ماشي مشكل، خاص يزيد لها شوية على الثمن باش سميتو يعطيني الخبير، ماشي مشكل. يزيد فوق الثمن اللي عطاك الخبير؟ لا، هي الثمن اللي عطيني الخبير، عطيني الثمن ديالو ياخذ. شوف. ما نظنش غادي نوصل ذاك الثمن. دابا عطاك الثمن. 7000 درهم سي اديب باش غادي يستعملو شخصيا، الا كان موافقك تفضل دير معاه اخر ثمن. 7000 درهم اخر ثمن. زي واخا شي يلا. 1000 درهم. شنو؟ 1000 درهم. والله يجعل البركة صاحبي. الله شوف، الله يجعل البركه. الثمن باش ياك خديته باقي ما بيسور ما وصلتش. فيه لا défaut لا دا لا فرانات. يلاه قلت خدامين. له كلشي. باقي كلشي جديد. باقي ناضي. ناضي كناضي، ها. زي واحد شوية سي اه، شوف اصاحبي، نبقى نزيدو، صافي تنزيدو، نمشيو نزيدو. انا به. اللهم نص ولا اختي. يلا، الله مع يسر. ما الله كنستعملوش يسر. بزاف، هادشي علاش غنحيدو. ماشي مشكل. دابا ان شاء الله الا بغيتي شي نهار نسلفو لك، مزيانه هادي. جي كمل معاه. يلا تيسر مع سيدي. اللهم يسر. اخر ثمن. اخر ثمن. شكرا. اللهم يسر. هكا شريف تتكاتب بعد. صافي، دابا من بعد ان شاء الله عاد ماشي مشكل. نقادو على المكاتبه. ان شاء الله. اللهم يسر. شكرا، الله يبارك لا فيك. ماشي. لا.